كتير بحبوا الفوتبول، فإذا حتى تشاركوا بمسابقة كأس العالم، هيدا الرقم يلي مرق قدامكم فيكم تشاركوا فيه مع أي فريق بيلعب اللبناني الأصل من بيت ملات ميغيل ليون، وهيدا الرقم قدامكم. لقاءاتنا بتبدا معكم مشاهدينا مثل كل نهار تنين، بتكونوا بانتظار دكتور باسكال رعد، اختصاصي واستشاري نفسي، طبيب استشاري واختصاصي نفسي. اهلا وسهلا فيك دكتور. اهلا فيك. اليوم موضوعنا رح يكون على التعامل مع رب العمل، يلي هو موضوع يعني مبدئيا بنواجهه كل حياتنا، خاصة إذا في تعدد بالعمل، وإذا كمان الواحد عنده شغلين بنفس الوقت، أو حتى بتغير كتير أعمال. بشكل عام إذا بدنا نحكي عن رب العمل، هيك مفروض نعرف له كاركتير، ومفروض بالأول نقراه شوي إنه في رب عمل بيكون لو بروفايل نسيطر، العكس بيكون هو كتير مسيطر نروق. بشكل عام يعني قراءة رب العمل هي مهمة، ولا مع الوقت بتجي وبترجع أنت بتعرف كيف تتعامل معه؟ باسكال، قصة رب العمل أو البوس كتير اخدي هلأ من حيز العمل عند الأشخاص كلهم، لسبب كتير واضح إنه رب العمل هو الإنسان يلي أنت متكل عليه أكتر شيء تيرضى عنك، هو اللي بده يعطيك البروموشن أو المراتب الأعلى، هو اللي بده يأكد الراتب تبعك مزبوط، هو الإنسان يلي بدك تاخذ منه المعلومات، وهو الإنسان يلي بالنهاية بدك ترضيه. وكل هودي القصص بيذكرونا بتعامل شوي أوقات مع إنسان أعلى منك، كأنه أهل لك، كأنه بي أو أم، وأوقات يمكن كرئيسك المباشر. وهيدا كله هو الفكرة الاعتيادية. بس في كتير أوقات عم نواجه أرباب عمل بيكونوا أكثر من ولد بالنسبة لك، وبتصير أنت بدك تعملهم كأنه بدنا نهتم فيه ونطري له إياها، وما تحكوا معه هلأ والعين اليوم، أو ما عرفتوا شو صار معه، انقطعت سيارته أو صار له شيء بلاقي، وبصير كل الشغل عم يتأثر بنفسية رب العمل، وفيها الإنتاجية تخف، في كل الأشخاص يتناقروا مع بعضهم لأنه فضل حدا منهم. يعني بدك تعتبري فهم رب العمل والتعامل هو أساس تيكون عملك ناجح. وكلنا بنعرف إنه الإنسان اللي بيبني شغله هو ذاتيا ما حدا ببلش دغري، دايما بدك تمرق بفترة في حدا فوق راسك تتوصل تبني أنت عملك تقريبا 5%. دونك في 95% من العالم بيضلوا تحت أرباب عمل كل حياتهم. وإذا ما عندهم هالدبلوماسية وهالحداقة تيقدروا يعرفوا كيف يرضوه، بس بذات الوقت ما يكسروا شخصيتهم، كتير بتأثر عليهم بالإنتاجية وبتخليهم مبسوطين وبتعطيهم لذة التعامل، وبيصيروا يعرفوا امتى يطرحوا مشروع جديد بلا ما ياكلوا بخعة إذا بدك. لأنه أوقات كتير في أرباب عمل بتنترك أنت تكبر راس شوي، وبعدين بتقص لك راسك على الناعم بكلمة صغيرة، خاصة إنه الأمور تغيرت هلأ. ما بقى رب العمل يجي عليك بطريقة أوقات مباشرة مثل من زمان يبهدلك قدام الموظفين. هلا في يعملها كمان اكيد بيعملها اذا كان هو رب عمل صاحب الشغل له بيعملوها كتير وحسب كاركتيره. بس اذا هو مدير رب عمل وفي اكيد رئيس شركه مثلا، لا بيجرب يلعبها بطريقه ذكيه تما تكمشه. بس دكتور هذه شغله كثير مهمه، يعني الواحد ما في هيك ياخذها سطحيه، ما في يقول انه انا علاقتي بشغلي كثير منيحه وكثير جيده وعلاقته مع رب العمل منا جيده. يعني الواحد هيدي شغله اساسيه، يمكن بيعيش بشغله اكثر ما بيعيش من بيته. قد ايه مهم تكون هيدي العلاقه، خلينا نقول علاقه صحيه وصحيحه، ومش انه ناخذها هيك هامشيه، لان بتاثر على كل حياتنا. صح انه عم نقضي كل نهارنا بالشغل. نحن اهم شيء بهمنا نعرف انواع رب العمل. اذا بدك في انواع من هالطباع السيئه عند رب العمل، بهمنا الاشخاص تعرفها تتعامل معها حسب هالطبع اللي موجود. اول طبع نحن بنعرفه هو رب العمل المزاجي. اوكي. دونك اللي بيوصل الصبح رايق على 12 ظهر ما بيتحاكى، او الجوع مثلا الجوع كثير مهم وبيأثر. اذا بتفوت لعنده مع سناك بتروق له اعصابه كلها، خاصه اذا بعت له سناك قبل الميتنج، هيدي هينه تينطفي ويروق. دونك هيدي التايمينج كمان، توقيت اللي بدك تفوت عليه بمشكل هلا بنحكي عنها. اساسي تعرف اذا رب المزاج عندك رب العمل مزاجي، نحن بنشبهه لولد صغير. كيف ولد بتكوني بالسوبر ماركت تسمعيه عم يصرخ ويعيط، تطلعي بتشوفيه عم يعند لامه، امه قدام العالم كلها تترضيه، بتجيب له الغرض، بيروق الصبي بصح، ببطل في شيء، كل هالمرض بيختفي ما كانه بوشي. زاد شيء رب العمل اوقات بيستعمل العيط، الصريخ،
العنف الكلامي منه موجه لحدا، بيعيط بس ما بيهين حدا، كلكم بهالشغل هيك انا ما بقى في، بيصير يكبر القصه، بصير لا اراديا انت بدك تصير ترضيه، بتنطلق من مبدا انه انت كانك غلطان بمحل، وهيدي شعور بيكبوا عليك وانت منك غلطان ابدا. هيدي العلاقه فيها هلا بنشرح ليه هو بيعمل هالتصرفات، وبتصير انت بدك تعمل معه. هون بيقولوا بدك تعمله نيرسينج او مانجينج اب، يعني اداره بالقلب، بدل ما هو يديرك هو المدير بتصير انت عم تديره، بصير كل الموظفين عاملين له اداره محدده. هلا ما بنحكي اليوم قبل هيدا في بروجي مأخر ما تفوتوا عليه، تفهم له، ما تفتحوا له المشروع جديد، تركوه للتنين بيكون رايق شوي. بتعرفي انت انه في كثير ارباب عمل اولا عندهم خوف كثير عالي، اثنين بحسوا حالهم ما عم يوصلوا لقد المستوى بسرعه، وهيدا شيء كثير بيزعجهم، عندهم ديدلاين وهن عارفين بالخطر، بيعتبروا الموظفين مش فاهمين بشيء وما حاسين بالمسؤوليه. اوقات ما نشأوا الا هيك، يمكن هن كانوا تحت اداره مدير كمان مزاجي، تعودوا انه انا بدي اكون كل الوقت عصبي تجيب نتيجه، لانه هي الطريقه الوحيده اللي تعلم بتتعامل. هيك ايه بيكون مثله الاعلى. وفي قصه كمان بتقول انه ارباب العمل هن وحيدين، في لونلينس. ليه في هالوحده؟ لانه دائما في رب عمل واحد وفي كثير موظفين، والموظفين بيتكاتفوا مع بعضهم. متى رب العمل ما في كثير صحبه مع رب العمل الثاني، لانه فيها المنافسه، دائما بيكون مع الموظفين. وين المشكله؟ هون القصه، قد ايه فيك انت تفوت معه وتكون قريب له، في ليميت محدده، وفي نوع بنسميها المسافه الصحيه، في هيلثي ديستانس، ما في كثير تقرب منه وتصير تحمل له مشاكله انت، وتقول له انه ما تعطل هم انا بساعدك بهالموضوع، لانه هيدا بيحطك بموقع كثير قريب منه، بيصير تاذيك العمليه، بتصير تاثر على شغلك، لانه انت ما بقى مفوكس عم تعطي انتاجيه، عم تعطي مثل ما قلنا بارتي بدك ترضيه لهالرب العمل، صرت بقى عم تتصرف عكس مبادئك اوقات، وعم تقصر بشغل معين وما ترضي زملائك اللي هن مهمين بالفريق تبعك، مهم ترضي البوس لحاله، وهيدا كله بيأثر على البرفورمانس تبعك، بيوطي من قيمتك شوي. وكلنا بنعرف اوقات انه اوقات بيصير في خرق للليميت، في كثير ارباب عمل بيستعملوا هالعلاقه السلطويه، لانه بنعرف عنده سلطه دائما رب العمل، تيحصل على وسائل معينه فيها تكون مذله. يمكن بيصير يطلب منه للموظف عبي لي سياره بنزين وتعال لانه هو مش فاضي، او روح بشرف نزلي على الشركه شوف لي شو بها، روح جيب لي ابني من السيارة، روح جيب لي ابني ايه هلا انت وماري، او بيصير يشغلوا بامور لانه هالموظف بحس حاله هو صديقه لرب العمل، بعدين بيخلص اخر شيء انه هو الشوفير تبعه بدل ما يكون عنده المسؤوليه المحدده. لهيك المزاج بدنا ننتبه، ما كثير نقرب عليه تنرضيه، بس بذات الوقت بدنا ندرس له كيف هو طبعه بيشتغل، اي هو احلى وقت تنفوت عليه. في اوقات كثير بدك تنسحب، يعني اذا هو نازل فيك ببهدله قويه وفاقد اعصابه، جرب اقطاع التواصل بطريقه ذكيه، ما تقول له ما بدي احكي معك بقى، انا ما لي حديث معك، لانه هون بتكبر له اياها اكثر، بصير يستعمل سلطه زياده. طلع له بمشروع ثاني، قل له عندي ميتنج هلا ضروري مع شخص هو بيهمه لإله، تيحس حاله انه لا انا ما في اكسر له اياها، في شغل بدق، او انسحب على التواليت اكسر له اياها ولو دقيقتين ثلاثه، بترجع بتفوت له بخبريه جديده، بجرب يطرى شوي. في كثير اوقات بتروح ما بيرجع بيستدعيك، بيكون نسى الموضوع، هو فش خلقه وخلصت. لهيك بدنا نعرف نسحب حالنا اوقات وننطره مثل ما قلنا، يعني مثل ولد صغير عم تتركه بس لما يهدى بترجع بتفوت يعني فيه. مثل اغلبيه العلاقات خلينا نقول، يعني حسب كاركتير، وهي الكاركتر هون بتلعب دور كتير كبير، بس انه عاده رب العمل بيكون بده يفوت بكل التفاصيل، وفي كتير ناس ما بحبوا هالتفاصيل لان بحسوا حالهم انه طيب انه ما بعرف اعمل شغلي، يعني صح. لهالدرجه انا فاشله حتى عم بتفوت بهالتفاصيل. قد ايه هذا الموضوع حساس؟ هيدا بسموه المايكرو مانجمنت، يعني الاداره الصغيره بالتفاصيل اللي هي في كتير اشخاص عندهم اياها ما بيقدروا يطلعوا منها، وكثير بيخافوا انه يسلموا. وفي بنعرف ارباب عمل بوس بيوصل الصبح كل موظف عنده ليستا شو بده يعمل كل النهار، بده يلحقها بالتراتب، واذا فاز وحده بوحده بيكون ناطره حتى ينبهه، وهي بتاخذ منه شغل كثير كبير. اوقات بيقعد ساعه قبل ما يوصل الموظفين عم ينظم لهم شغلهم وبيلاحقهم كل النهار. حتى اذا اعتبري عنده واحد اكاونتنت يعني محاسب بيقعد معه بفوت بالارقام، طب ما لشو جايبه لإله اذا انت بدك تقعد تدقق له وتجمع وتطرح. بقول لك انا بيكي ما في بدي اعمل كل شيء، واذا ما اشرفت على كل شيء مش كانه اشتغلت، انه هو على اساس صح. بيعرف شغله. يعني هي الطريقه اوقات كثير بدك تضطر تواجهها انت كموظف. بدك تقعد معه وتحكيه بالموضوع وتقول له انه
انا عم بنزعج من هالتصرف يلي بيفرجي قله ثقه، وعم تجبرني ما اتحرك مثل ما انا بدي. يعني اوقات كثير موظفين بيشتغلوا مثلا قالوا قبل الظهر عمل، بعد الظهر بيصيروا كثير قويه بشغلهم، نعرفهم بيبقوا اوقات زياده بالشغل لانه هيك. هو لا، اوقات بيفرض عليهم بده يكونوا على الثاني الصبح وعلى الثاني يفلوا. هيدي شغل منه كثير سوق، اوقات كثير مفروض الموظف يقول له. في كثير ارباب عمل بيتفاجئوا بيقول له انا بفتكر كنت عم ساعدك، انا افتكرت اذا بفوت معك بالتفاصيل بريحك. اوكي، لكن رح نجرب شوي صغيره انا ما امسكها بهالطريقه. وفي كثير اوقات اذا بتعلموا لرب العمل تبعك كيف انت عم تتصرف بطريقه غير مباشره. هي الطريقه الغير مباشره مع رب العمل دائما بتشتغل. اذا بتفرجيه انت كيف سلمت شغل لحدا وكيف عمله منيح، بتكون عم تلطشه بلا ما تقول له. هو ما في يتهجم عليك لانه انت ما سبيته وقلت له شيء. بطريقه معينه عم تفرجيه انه شو حلوه وقت تسلم شغل لحدا وهو يستلمه كله سوا قد ايه بتعطيه قيمه له. وهيدي كمان المتوتر والعصبي بدل ما تيجي دغري تقول له انه ليك انت شو عم تعمل، طريقتك عم توتر هيك، تيجي تقول له فيها الموظف كثير معصب اليوم، انت عارف انه هو لطشه، مش مفروض شوي نطريها معه لانه انا حاسه فارق اليوم نهائيا، بطريقه ما بتسمعه حكي لهي، بتقول له شو صارت النتيجه، تنطلق بطريقه غير مباشره تتحل له اياها. فرق ما تجي دائما بطريقه الانتقاد، نحن بنعرف ارباب العمل ما بيحبوا يسمعوها مثل ما هي. طيب دكتور، في كثير اشخاص مثلا او حتى ارباب عمل بيكونوا بهينوا الموظف عندهم حتى بالطريقه الكلاميه، بيكونوا عنيفين، يمكن بيحكوا بطريقه كثير فوقيه، وهيدي شغله مش الكل بيتقبلها، وهي الواحد يقول ايه بترك الشغل انا بقدم استقالتي. بس نحن بنعرف عايشين بلبنان، خلينا نحكي الواقع انه مش الكل في يترك شغله، مش بحيالله لحظه انت رح بكل العالم هيك. انا ما بقبل حدا يحكي لي بهالطريقه وبفل على بيتي. مش كثير ظابطه. هيدي مش ظابطه كمان للشغل الثاني. اذا انت قدمت على شغل ثاني واتصلوا بالشغل الاول وعم تاخذ انت ورقه منهم بيعطوك صوره انه انت كنت عاطل وعنيف وعصبي، وهيدا بضر فيك. هلا نحكي فيها كيف في طريقه لتترك الشغل، خاصه مع رب العمل السابق. في طريقه كيف تنعمله اياها تتفل وكل التيم بيحبك، وهيدي مهمه. بخصوص الشخص اللي هو مهين اذا بدك وبيتعامل بطريقه مثل ما قلت لك، خاصة بالقصص اللي بتصير فيها إدارة كبيرة وأعمال كبيرة، ما بقى عم تصير بهالطريقة المباشرة إلا إذا هو صاحب العمل ونازل بالموظفين على ذوقه هو. ساعتها ما فيك تعمل شيء، يعني إنه إذا رفعت ريبورت لمين بدك ترفعه؟ دائما نحن بنقول إنه you have to document، يعني مفروض تخلي وثائق تدل شو عم بيصير معك. نحن بنعرف في موظفين اذكياء صاروا عم بيسجلوا اوقات الحديث اللي بيصير معهم. هيدي مش انثيكل، مش لا اخلاقيه انه سجل انا لحدا باي ذا واي. يعني اذا العمليه عم توصل لاهانه كبيره وانت ما فيك تعمل شيء ومضطر بطريقه معينه تدافع عن حالك، يعني اذا رحت طلعت عند الاتش ار مانجمنت تبعك وعم تقول له شو صار وما في اي بروف، ما في ولا ايميل مهين يبين، كيف بدك تثبت له الا ما تبين انه انت ما لك جهد كثير تشتغل وعم تتشكى على انسان بولي، يعني انسان بيجي بطريقه بلطجيه عليك، بس اوقات بيكون فعال. وهون الخطر هو البوس الفعال القبضاي يلي قاسي. ونحن بنعرف في كثير سي اي اوز بالعالم، يعني ارباب عمل مدراء شرك عاليين بيكونوا كثير عندهم قدره بالعمل عالي وبذات الوقت على مقص. في نهفه بتنقال عن سي اي او تبع بيبسي كولا اللي هي مره فاتت عليهم بالعمل، ويمكن هالسبب لهيك صارت سي اي او ما حدا بيعرف، كانوا كلهم رجال، بهدلتهم بطريقه مهينه انه كلكم خناتين، ما في حدا منكم رجال، وبثبت لكم اياها اذا بدكم كمان بشكل كلهم كانوا موظفين بنيفو عالي، وهي طريقه جدا مهينه، بس ما حدا قدر كمش عليها بس لانها خبريه، بس انه فعليا مهينه لهيك رجال، بس عقد المقص وكانت هي رئيسة العمل، رئيسة الشغل كله سوا. بهالطريقة كيف بدك انت تجي تحارب او تدافع عن حالك اذا ما في شيء بيثبت؟ لهيك دائما انت بدك تجرب تكمل شيء حتى تقدر تدافع عن حالك بالنهاية. يعني اذا في مثبات عم تصير واهانات انه عيب تسجل، صارت ما انت عم تسجل شيء عم تستعمله كرمال تحمي حالك، ما بعتقد في شيء غلط بالموضوع. ثانيا جرب اكتب الشغله اللي بدك تقدمها. وثالثا بدك تسيطر على حالك وقت انت تتشكى، ما فيك تفوت تتشكى فارض بكي ونحيب، ولا بيقولوا عنك مهستر او مهستره. وبتعرفي الهستره ما كثير بتفيد لانه بتصير تقول كثير بيفقدوا اعصابهم، انه عم يضخمها، هيئتها واحد عم يعملها 100،
بس بصير إذا الحق عليك اوقات، بيكون الحق معك. بيغمغوها بينعموها، بيقولوا لك هيئته هيدا عنده شي ظروف، او ايه انت هيئته جاي ابنه معصب. مريض حرام لهيك معصب، او عنده بيلاقوا له قصص بيشفقوا عليه. صح. نحن منا جايبين نجيب شفقه، بدنا نجيب حقنا، بدنا نجيب حقنا ما نكون رايقين. وفي كثير اوقات نحن عالم بيجوا بيطلبوا منا نعالجهم تيقدروا يواجهوا هيك موقف، تيقدروا يطلعوا ربحانين، لانه اذا راحوا دافعوا عن حالهم بيخسروا. لهيك دائما بتكون مسيطر على حالك، كاتبها بطريقه بروفيشنال ومجمع الوثائق كلها تقدر تحارب، لانه اوقات كثير ما فيك توقف الاهانه بهيك طريقه. هلا الطريقه صارت مثل ما قلت لك منعمه، ما بيبعتوا ايميل لك، بيبعتوا للكل. هيدي معروفه بالشركه، بيحذف لك اسمك عن ليستا، بيجرب يتصرف بالشركه انك مش موجود، بده يطلب قصص، بيطلب من حولك ولك بيتركك. كل هودي طريقه غير مباشره تقول لك فيلم الشغل. بس هون انت كمان بدك تنتبه انه اوقات مش مفروض تفل كرماله. لهيك مثل ما قلت لك ما مفروض لا تجرب ترضيه كثير، ولا تمتعض بشكل انه تفل بثانيه من الشغل وتطلع الحق عليك، لانه بتكون روحت كل خبرتك وعملك من شان بوس يمكن يغير بعد فتره. صح. اذا انت ببنك يمكن يبدل بعد فتره. في شغله كثير كمان ممكن تضايق الموظف، هي لما رب العمل بينسب النجاح دائما لإله، يعني شو ما بصير هيدي فكرتي وانا اللي قلتها، وخاصه بالكرييتيف ثينجز، ايه مثلا مثل الادفرتايزنج وهولي، انه انا اللي طلعت بالفكره. فهيدي كمان شغله كثير بتقهر. هيدي مشكله اساسيه. وتعا قل له انه انت يا بي كارثه هيدي، اذا بتقول له لا الفضل مش لإلك نو واي عم تموته. واذا قلت له في حدا مثلك قوي بتقتله كمان. واذا انت جربت تعمل وجربت تكبر حالك، تحط شهاداتك ورا وانت موظف وتحط الاتشيفمنت، هون صارت مشكله كمان، لانه بده يحاربك لإلك ويعتبر عم تقصده فيها لإله شخصيا. تهديد بتصير. ايه صح. نحن الاشخاص اللي بيسرقوا الكريدت، اللي بيسرقوا هالشغله، بدك تواجهوا فيها تحديدا، لانه اذا سكت عليها الاضرار النفسيه عليك كثير كبيره. يعني قد ايه انت حلو تكون عامل كل هالعمل ويجي حدا ثاني ياخذها وهو عنده القدره. هلا موظف ثاني سرقها، هون صارت قصه بتكبرها بتكسر الدنيا، بس هو البوس تبعك وانت بدك تسلمه الشغل، واجا هو اخذه كله سوا وعلبه وعمله وظبطه وقال انه انا عملته، وبعدين حكيك بطريقه ناعمه انه ما انت بالتيم، نحن فريق كلنا عم نعمل. هون فكره الفريق او فكره الانا بتتدخل. وفي كثير باص ارباب عمل ما عندهم فكره الفريق، عنده فكره الانا، وبتبين وقت تفوت على مكتبهم بتشوف كل الصور نجاحاتهم الشخصيه، ما في فرق، ما في تيم واقفين سوا، كل الشهادات لإله على الحيط، ما في شيء كرمال الشركه. دونك هيدا بيدل شوي، بدنا ننتبه من هيك شخص، وبدنا نجرب قد ما فينا اذا بدنا نعطي شغل نكون وزعنا شوي صوره عنه كوبيز بطريقه تبين ان نحن عملناه بالاول. ساعتها اذا اجى هو تبجح، نحن بنعرف انه ما عم يعملها لنا شخصيا، عم يعملها مع الكل، والكل عارفين انه هو مش قدها، انه عم يجي ياخذها من الموظف. ساعتها انت بتحس حالك هون بتوازن. بس كمان بدك تعتبر كمان بطريقه فلسفيه اذا بدك، ما كثير تعلق حالك عاطفيا بالعمل لدرجه كبيره، وهي بتزبط مع كل انماط ارباب العمل. في كثير اشخاص بيقولوا اذا بيشتغلوا بالاسبوع 45 دقيقه بيقضوا 45 ساعه بالاسبوع، بيقضوا تقريبا 15 ساعه او الثلث محاوله ارضاء ارباب العمل والسيستم، والثلثين عم يشتغلوا فعليا. لكن في غلط بهالخوف اللي عنده اياه الانسان، انه انا شغلي مثل ما قلت انت هو كل حياتي عشوائي وانا بدي ارضي كل الوقت. زاد الشيء بعلاقه شخصيه، انت مش كل الوقت قاعد ترضي شريكك، انت عم تعيش الحياه والشخص الثاني بده يكون راضي فيك مثل ما انت موجود، مش كل الوقت عم تعمل هالمجهود الاضافي حتى هو يكون المغنج هالقد راضي. زاد الشيء الباص تبعك في يكون مغنج، في شو ما تشتغل معه كيف ما تقدم له اياها تاكل شوي اهانه. بعرف صديقه عم تشتغل بشركه هي محاسبه، لاحظت فكره كثير حلوه بدومين السوشيال ميديا، كيف فيها تطور عمل الشركه عبر انه تفتح حساب بمحل معين وتكبره. وطلعت بهالفكره كثير حلوه، وراحت بعثت له اياها ايميل للباص ومبسوطه بحالها انه هي هيك. بيوصل في نهار هن قاعدين بيفوت عليها بكل تهذيب، هي انتبهي هيدي بسموها الاهانه الناعمه، وبيقول لها
هو الريبورت ما عم يخلصوا تبعك تبع الحساب، لو بتخلصيهم هيك على الناعم بطريقه مرتبه، وبعدين بنشوف اذا بنعمل هالشغل الجديد يمكن بيكون احسن، مش هيك؟ لو بتعملي شغلك يعني. مع ضحكه وفل. هي حست حالها محطمه بشكل يعني ما بينوصف، قعدت كل النهار موتره ومعدتها شاده، وحاسه حالها انه انا اللي عم بعمله بوزيتيف باكل بهدل عليه. هيدي كثير بتاثر، لانه هون الانسان بيقول لك اكس، انا اخر همي بقى، انا ما رح اعطي، ما بقى رح اعطي افكار، رح اعطي المينيموم. نحن بنعرف الانسان تيكون ناجح بشغله، هي علوميه للكل، مفروض اوقات يعطي 10% عن النورمال. يعني اذا عم يشتغل بالنهار 10 ساعات، بيقولوا مفروض يعطي انتاجيه 11 حتى يقدر شوي صغير يوصل لمستوى مقبول بالعمل، ويكون عنده ايدج على غيره، يعني عنده حاجز عم يتخطى غيره. مفروض يعطي 10% اكثر، اذا 10 ساعات يعطي ساعه زياده. بس هي تعي قوليها هلا حدا يعطي ساعه زياده وما حدا عم يقدرك يعني. بس هيك كثير بنشوفها، يعني هيدي موجوده بطريقه كثير اوقات الواحد بيكون من قلبه عم بيعطي شغله، ما حدا بيقدره، ما حدا بيقول له شيء، وحتى يعني معنويا مش ضروري ماديا، مع الوقت بتصير تقول خلص عمره ما حدا انه يستفيد من شغلي، ما بقى بدي اقدم شيء وما بقى بدي اعطي شيء. كثير بنسمعها يعني من الموظفين. نسمعها، بس كمان لها علاقه بالموظف بحد ذاته، اللي هو بيعتبر انه انا قاعد هون حتى ارضي غيري مش تارضي حالي. اذا هو عم يرضي حاله، هيدي مشكله صح. اذا هو عم يرضي حاله بيعطي الماكسيموم وزياده وما بينطر اي مقابل. هي كثير مهمه. انت عم تبعت ايميلات، ما تنطر الرد لهم والبوزيتيف وثانك يو ويعملوا لك هيدا، وبعد شوي يجيبوا لك جاتو انه انت طلعت فكره جديده. بيقولوا في شغلتين بدك تعتبر اذا انت شاطر بعملك، بدك توصل انه تعتبرهم مقبولين. اول شغله، اذا انت عم فيك تعمل اجتماعات بالشغل تكون هاديه ورايقه، يعني هيدا انجاز بحد ذاته. اذا انت عم فيك تقعد مع الباص ومع بقيه الموظفين والمدراء عم تقدر تقوم باجتماع رايق، يعني انت ربحان. ثاني شغله، اذا عم فيك من وقت للتاني تستلم مشاريع جديده ما كنت تستلمها قبل، هيدي بحد ذاتها نجاح. وكل بقيه الحديث انه عم يهتموا فيي ولا عم يقدروني ولا زادولي ولا كذا، هوديك قصص بنعتبرها ثانويه. اذا انت شايف انه الشغل عم يكون ضد الكل ذات شيء، اذا انت سيلكتد لحالك نازل فيك الباص، هيدا شيء. بس اذا انت حريت كمان وسالت وشفت انه لا، الطريقه مع الكل هيك، كلهم ممتعضين بس بالعين زيت الموز وساكتين حتى الوقت يمرق، ساعتها بتعرف انه في تحديدا. طيب دكتور، هون إذا بدنا نحكي عن وقت تكسب ثقة رب العمل، قد ايه هي مهمة؟ قد ايه ممكن كمان بنقطة معينة يميزك عن غيرك؟ وقد ايه هي أوقات بتكون ما بعرف هيك بتخلق نوع من إنه تكون عم هيك تاخده على جنب وتترك الأكيب الثاني يكون بغير طريقة عم تتعاملوا معه. إذا أنت اشتغلت بطريقة تصير يوثق فيك زيادة عن غيرك، كثير مهمة، لأنه بتوصلك تاخذ بروموشنز أحلى، بتوصلك تكبر بشغلك. واذا حكى عنك بالمنيح بحيالله ورقه، هيدي بترتد عليك كثير ايجابيا، بتعلى بغير شغل فيك، اذا نقلت شغل بتاخذ ورقه مرتبه منه. كل هودي اساسيات. ونحن هون بنعتبر انه الولاء للعمل وللشغل كثير اساسي الانسان يطلع فيه تدريجيا. كلنا بنعرف انه اوقات بيفتح لك اوبورتونيتي عمل ثغره صغيره بمحل معين، فيك تضل قد ما انت، بس اذا فرجيت انه انت عم يجيك غير اوبسيونات عمل وانت عم تردهم طريقه ناعمه، بتكسب ولاء المحل اللي انت فيه بسرعه كبيره، وهيدا بيعليك وبيخلي كل العالم تضب عليك كأنها عائله، بتعتبر انه انت لا، انت منا وفينا، ما في لزوم بقى نحن نتعامل معك كأنك غريب. وهيدي كثير بتعلي، لهيك الولاء كثير مهم. ثانيا، اذا جربت انت رب العمل تبعك تستبق له القصص اللي عم تصير، انت عارف انه هالبروجي كثير بهمه معين، رحت برمت عملت التيم كله وطلعت له بالفكره انه بدنا نعمل هالبروجي، وهو كان انت عارف انه هو بده اياه، ساعتها بتكسب ثقته زياده. وثالثا، اذا جربت دائما انت تفوت لعنده، وهيدي صعبه شوي مع الاخبار الحلوه، بدك توصل انت برينج ذا جود نيوز، جرب قد ما فيك غيرك جيب الاخبار العاطله، لانه كل ما يشوفك بصير يشوف وجه الشئم فيك. هيك بصير اشخاص هيك كل الاخبار السيئه معهم بتكون، والعكس بفوت بلش ينق. صح، كومبلينت، شغل ما عم يزبط كمبيوتر، هيدا الانترنت بيكون بجنن وبيعمل شغل بجنن، السير الباركينج بيصير يشوفك بيتفول فيك. صح، وبيكون هو احسن واحد بيشتغل، بس مش ضروري يكون هو الشخص حتى اخبار سياسيه واقتصاديه عاطله، شو بدك فيهم؟
خليك انت تضحكي وجيب له الاخبار الحلوه، وخليك كل وقت سمايلينج، عم تضوي، شوف فيك الشمس. توصل لعنده جيب له نسكافيه مع شويه كيك، تفضل، انه مثل ما عم تضيف حدا من زملائك، مش انه ضروري انت والله ايه انه مش الواحد عم يحس تعمل حاله يعني فافور كمان ايه إيه، عم يزحف انه بس عمرها احنا ما تكون. بنعرف هالموظف المحتال الخبيث بيكون بالشغل دايما، بس ما حدا بحبه هيدا. ما حدا بيحب يكون دائما تحت ايد الباص. ايه لان هيدا وإيه، بييض بيكون يعني اذا زيدها وبينقل خاصة. اخبار، ايه صح وبيحرفي. صح، هيدا الجاسوس. ما فيك تحكي قدامه. جاسوس بيكون. ما فيك تحكي قدامه. هيدا بيكون من صغره بالمدرسه مبلش هيك، صح اسم الله، صح. مع المعلمه والمديره، وبيطلع 100%. تيتدرج، اخر شيء يضله كل الوقت هو الخوزقجي بالكل. صح. وبده يضلوا منتبهين منه. هون بدك تنتبه انه هيدي مش بطوله لإلك، وهيدي بتحمل سمعه عاطله، خاصه اذا انت عم تلعب بسيستم السوشيال ميديا، واذا حكوا عنك ورحت نقلت على شغل ثاني وعملوا سيرش صغير عنك وقروا انت شو بتعمل، هيدي مشكله. صح. هلا نحن بنعرف انه السي في الورقه ما بقى كثير ينفع، صار السي في بضبوه بيعملوا سيرش عنك. اذا لقوا السيرش مرتب، في كثير اوقات كثير بتاثر اذا لقوا السيرش عاطل تبعك. لهيك بدك تضل منتبه على السوشيال ميديا وتضلك عمول سيرش عن حالك انت، شو بيطلع حتى تشوف بلكي في شيء مذكور انت مش منتبه له، او شيء شغله معقول تاذي، حتى تضل منتبه لدرجه بس لازم سمعتك. نحكي عن هالموضوع لان كمان مش كل شيء موجود على السوشيال ميديا صح، لان صار في فيك اكاونتس وصار في كثير قصص. صح. لازم شي نهار كمان ننقي هذا الموضوع. بس بدك تنتبه، لان في قصص واقعيه وقت حدا عم في يطلع هيك وفي هيك. معروف صورته وشكله ووجهه عم يقول عنك شيء عاطل عملته بشغلك انت وكذا، او فضيحه معينه، بدك تنتبه كمان. هيدي مثل التبجح للمدير، هي ذاتها في مقابلها الخطر وقت انت تاذي او تضرب او ترد بطريقه كرمال شغله يمكن صارت معك مزبوط. بدك تنتبه، ما فيك انت تضرب رب العمل والشركه على قصه مبدا وبعدين تطلب شركه ثانيه تاخذك بثقه. الشركه الثانيه وقت تعرف شو عملت بالشركه الاولانيه بتقول لك كارثه، هيدا كيف بدي اخذه انا؟ بلكي صار غلط وانفضحنا او متشكى علينا. لهيك اللي بيبقى واصل على شركه ثانيه بيقول لهم انا رافع شكاوي هون وهون، بيلفوا له الفايل وبيبعتوه مثل ما هو. صح. بده ينتبه الانسان انه مش كل شيء بينحل برفع دعاوى هيك تكسر الدنيا ونزل القانون على العالم. بده اوقات اذا بيضبضبها بطريقه ذكيه وبيجرب يحلها بطريقه معينه شرفيه هيك على الناعم، اضبط 100 مره بين ما يفوت دائما بمعركه. في اشخاص بحسوا حالهم على طول مظلومين، يعني ما حدا عم يتقبلني، افكاري ما حدا عم ياخذها. هو بيكونوا افكاره فاشله باي ذا واي، يعني اوقات وبصير انه ما حدا عم بياخذ بعين الاعتبار، وحتى الانتقاد اوقات بيكون بناء لإله، بصير لا انه عم ينتقدوني بس لانه بغاروا مني. هيدي في كثير بيقولوها. طيب هيدا الشخص كيف تعامله بده يكون مع رب العمل؟ وقد ايه هون زملائه ممكن يساعدوه انه بطريقه انه معه حق رب العمل مش انت يلي معك حق. صح. هيدي بسموها ذكرتيها انت، اسمها سيلف سابوتاج. يعني انسان هو مظلوم. عم يدمر حاله بايده. شو ما تشتغل معه دائما قله الثقه بالنفس، وانا ما عم بعرف اعملها، وانا مش قد القصه، وهالباص دائما ضدي، ليك عملت شيء منيح ما شافه. دائما في تفسير بيروح باتجاه مش عنيف وعصبي، لا باتجاه المعطر المارتير، انه هو الشهيد، انا يلي كذا، وبيقعد يبرم كل النهار. بده يلم دعم الاصحاب تبعه بالشغل من وراء مشكلته. وهيدي اصلا شغله كثير عاطله. رح اقول لك ليه. لانه وقت انت تروح تتشكى عند اصحابك تجاه رئيس العمل، بيقولوا لك انه هلا اذا نحن غلطنا معه رح يبلش يتشكى عن غيرنا. اخر شيء بيصيروا كلهم يحذروا منه، وهيدي بتثبت له النظريه. بيقول لك ليك كيف كلهم مقلبين ضدي. بيخلص اخر شيء مخانق مع 30 واحد وفي واحد معه بس، وبيقول لك في شيء عندهم مشكله هن لها علاقه انه انا من غير دين او انا من هالمنطقه. بيصير دائما يعملها مناطقيه ودينيه حتى يريح حاله نفسيا، مش يشوف انه التواصل تبعه فاشل او انه عنده نقص معين. وهيدي كمان اساسيه. بيقولوا وقت بدك تواجه رب العمل بدك تكون مأكد شغلك بيرفكت. ما فيك توصل انت عم تعطي نوع من ردة فعل تجاه رب عمل مزاجي وانت شغلك مقصر، او تجرب تقول له لا ما تفوت معي بالتفاصيل وتكون انت اصلا عم تنسى قصص. لا، هون في نوع من الوقاحه، انه انت عم تجي تهذبه للمسؤول عنك او تحط له ليميت وانت فاشل بمحل ثاني. دونك هون ضروره انه انت تكون دائما عم تنتبه على التصرف تبعك وتاخذ انبوت من اللي حولك. يعني المعطيات اللي بيعطوك اياها زملاء الشغل كثير مهمه. اوقات كمان افضل تسال اصحابك، اهلك،
تسالهم بكل بساطه. صح. الناس اللي بتحبك اللي بتعطيك الراي، شايفيني انا كذا. والماكسيموم فيك تروح عند طبيب نفسي تساله، أوكي. او معالج نفسي تاخذ رايه، تقول له انا هيك عم بتصرف، شو رايك انت؟ كانه عم تعرض له موقعه معينه وعم تاخذ نوع من تشخيص اذا في غلط باداره العمل، وهيك بتكون اريح لك افضل مثل ما قلتي انت ما نجي نقرر نترك الشغل ونكسر الدنيا ونكب حالنا برات سوق العمل، لانه نحن قبضايات وانا اخر همي واخذتها بيرسونيل. انا بعرف زملاء بنطاقات معينه تركوا صار لهم سنتين قاعدين وما عم يصدقوا انه ما بقى عم يتلاقى شغل، او بدل بيكونوا عم ب 3000 صاروا بال1000 ما عارفين شو بده يعملوا. طيب هون دكتور اخر نصيحه بنعطيها للاشخاص يلي مش قادرين يضلوا بشغلهم، بده يتركوا كمان الشغل. هيدي الفكره في كثير بحبوا يا رايح كتر القبايح، بيصيروا يعملوا قصص كثير نيجاتيف قبل ما يفلوا قد ايه هي خاطئه وشو هي الطريقه السليمه. نترك بطريقه راقيه، على القليله بنضل على علاقه جيده مع هالرب العمل، ما بنعرف امتين بنعوزه. بدك تنتبهي، ما فيك تطلعي من سيستم عم تدمريه الا ما يرتد عليكي. صح. هيدي بتنبه لكثير اشخاص انه ما يفكروا حالهم اذكياء اذا اخذوا سوفت وير بالشركه سرقوه، فكروا حالهم انه نحن لاقطينهم او انه فايلات الشركه بايدنا وانا كامشه برقبته. ارباب العمل اذكياء قبضايات، اوقات صار لهم اكثر منا كثير بالشغل، في عندهم وسائل قضائيه بيطالوك بيعذبوك بشكل كثير قوي وانت الحلقه الضعيفه، انت تارك الشغل معاشك وقف. هن ارباب العمل عندهم كل القوه وكل الباور وبينزلوا عليك بطريقه شرسه، وهيدا بدل على قوتهم. اوقات بس بيستعملوا هالشيء تيبرزوا السلطه تبعهم. لهيك بدك تمشي انت من الشغل، جرب قد ما فيك سلم شغل بطريقه مرتبه، يكون بحسن ظن رب العمل تبعك، ما تعطيه السبب الاساسي اللي عم تفل. فيك تطرح اسباب شخصيه، فيك تقول انه انا عندي ظروف معينه بتجبرني، انا مسافتي سواقه بالنسبه للشغل. طرح اسباب ما تكون كثير واقعيه تما حتى تتاخذ فكره عاطله. بتعرفي في اتصالات بتصير بين الشرك، ضروري انت تطلع ابيض بالموضوع، ضروري التيم القديم تضل صحبه معه، لما ما بتعرف انت بترجع بتلتقى فيه. اذا الذكرى تبعك عاطله كل الشغل بيكون عاطل. بعدين اذا بدك تعمل لقاء ثاني كرمال الانترفيو، بيقولوا هي فيها درايه مهمه، تعرف البوس اللي رايح لعنده كيف بده يكون. اذا قعد نطرك نص ساعه برا هيدي كثير بتعني. اذا فات لجوا ما بيعرف الفايل تبعك، كل الوقت عم ياخذ تليفونات ما عم يتطلع فيك، فبتعرف شو بده يصير. اذا كل الوقت قاعد يسالك شو بتعمل بعد الشغل، شو الهوبيز تبعك، بتعرف انه بده يشغلك اوفر تايم غصبا عنك. اذا سال اذا انت مجوز كم ولد وتضل معهم وهالقد بتهتم، والله هالقد بتحب اولادك، بيصير شو يوقعك بسؤالات معينه. هون انت كمان بدك تعمل له تيستينج وتساله بطريقه ذكيه، تشوف طبيعه عمل الشغل، وبلكي تلتقى شوي بالموظفين قبل ما تفوت على الشركه. يعني في اطار كثير كبير وفي هيك ثغرات ممكن نحكي فيها، وفي كمان تفرعات كبيره، ومنها رب العمل يلي بيتحرش بكل صبيه مثلا ممكن تفوت لعنده. امور كثيره فينا نحكي عنها بس وقتنا خلص للاسف. اذا بدك دكتور بنبقى اكيد بنختار مواضيع هيك بعدين بنرجع بناخذ اسئله المشاهدين لانه كثير بيسالوا عن هالمواضيع. بنشوفك التنين وبنشكرك كثير على كل المواضيع اللي عم تعطينا اياها. ميرسي دكتور. مشاهدينا بريك وبنرجع لكم.